في هذا الفيديو هذا غادي نحسبوا الانتيغرال دوبل ديال لا فونكسيون x. J'intègre par rapport au dx dy. Donc il s'agit d'une intégrale double. J'intègre sur le domaine d. Le domaine d est défini par y positif, x moins y plus 1 supérieur à 0 ou x plus 2y moins 4 inférieur à 0. ديما تنقول لكم الا بغيتي تحسب الانتيغرال دوبل دير الديسان باش تبان لك الفارياسيون ديال اكس و y. هنايا الدومين هذا اما ليكري راه ما تيبان لك حتى حاجه. هنايا عندك y بوزيتيف ولكن ما كتعرفش y فين كيوصل عاوتاني وخاصك تجبد x. دونك خصنا نرسمو الديسان باش يبان لينا كلشي. سينو غادي نحاولوا دابا نطاطونيو ونشوفوا واش غادي نخرجوا الدومين بلا ديسان، مي من بعد غادي نرسم لكم الديسان. واخا عندنا هنايا y بوزيتيف وغادي نشوفوا y حداش كيوصل. دونك هنايا عندي من هذه x بلس 1 سوبيريور y و 4 موان x سور 2. هنايا لقيت y كيوصل ماجوري بار دو تيرم ديفيرون وهنايا خلاص y بوزيتيف. دونك هادشي ما مسلكنيش، اذا خصني نبدا باكس نقلب نشوف في اكس فين كيفاري عاد ندوز لاي. عندي اكس هنايا تيفاري ما بين y موان زان و لهيه هي 4 موان 2 y. هادي مزيانه هادي. لقيت اكس هنايا فونكسيون ديال y و لهيه فونكسيون ديال y مزيان. ولكن هاد لي زيكسبرسيون هادو ماشي اكزاكت. خاصني نزيد واحد الكونديسيون باش هادي تكون كبر من هادي. غنشدو لي زيكريك اللي كيفيريفيو هاد 4 موان 2 زيكريك خاصها تكون كبر من y موان زان pour que cette écriture ait un sens باش يكون عندها معنى. دونك 4 موان 2 y supérieur y موان زان 5 3 y. مزيان. هذه عطاتنا كونديسيون على y. دونك y atteint 5 sur 3 و y خاص يكون بوزيتيف. دونك هنايا لقيت لي بورن ديالي. البورن الاولى ديال y باش نبدا هي من 0 ل 5 sur 3 والبورن الثانيه x فاري من y موان 1 ل 4 موان 2 y. x هاد لي بورن هادو راه ديال x دونك انتيغري بارابور x و الانتيغراسيون الاخرى هي اللي بارابور y. صافي دابا نقدر نحسب الانتيغرال ديالي عادي. هاد الانتيغرال الاولى غنحسب الانتيغرال الاولى نلقى الريزولطا وغادي نحطو هنايا ونكمل الانتيغراسيون بارابور y. هي x كاري سور 2 اللي هي 4 موان 2 y au carré sur 2 moins y moins 1 au carré sur 2. وغادي نشد هاد ليكسبريسيون هادي هاد الريزولطا هذا وغادي نحطو في بلاصه الانتيغرال. جانتيغر بارابور لدي y. دونك غادي نشر هادشي غادي نفرق باش يجيوني غير لي زيكريك على بويسونس ان و الانتيغراسيون تجيني سهله. واخا قبل ما نحسب هاد الانتيغرال نكملها غادي نعطيكم الديسان بالنسبه للناس اللي كيتبغي ترسم الديسان، لان ديما انا تنصحكم الدراري بالديسان باش يبان لكم داكشي مزيان. غادي نرسمو الديسان. غناخد واحد الروبير هنايا في لي كونديسيون قالوا لينا y بوزيتيف. دونك انا خديت y بوزيتيف مي x ما قالوا لي عليها حتى حاجه. وغادي نرسم لا دروات x moins y plus 1 égale à 0. دونك غادي ناخد 2 بوين. إلا كان x égale à 0
y خصو يساوي واحد ولا كان x واحد y كيساوي جوج دونك 0 1 هي هادي البوان الاول. البوان الثاني هو 1 2. هادي لا دغوات x moins y plus 1 égale à 0. دابا خصني نشوف البارتي بوزيتيف والبارتي نيجاتيف، وقتاش كتكون هاد x moins y plus 1 supérieur ل 0 وقتاش كتكون inférieur ل 0. هنايا سي تري سامبل، غادي نعوض بالزيرو. من كنعوض بالزيرو هنايا في هاد البارتي هذا زيرو جا في البارتي التحتانية، من كنعوض بالزيرو كنلقى 1 و 1 بوزيتيف، دونك البارتي اللي فيها الزيرو راها بوزيتيف. دونك بقات عندنا الكونديسيون y بوزيتيف، وغادي نخدم على هنايا لتحت، غنسى داك الفوق. غادي نزيد لا دروات الثانيه x بلس 2y موان 4 ايكال 0. غادي ناخذ 2 بوان x y، واخا ناخذ x 0 y جوج، إلا عطيت ال y 0 x تجيني كبيره، نعطي ال y 2 لا هذيك ديجا عطيتها، دونك x هنايا واخا نعطيوه جوج، نعطيو ل x جوج و y واحد، واخا 0 2 هنايا 0 2 و 2 1. نتمنى ما نغلطش، تيدوز من عند لي بوان ياك، واخا 0 2. هادي ليكواسيون x لا دغوات x بلس 2y موان 4 ايكال 0. غادي نشوف البارتي نيجاتيف. انا سكي مانتيريس هي البارتي x بلس 2y موان 4 انفيريور ل 0. غادي نعوض بالزيرو ونشوف هاد البارتي هادي اللي فيها الزيرو كي داير لو سين ديالها، واخا من كنعوض هنايا بزيرو كنلقى موان 4 موان 4 نيجاتيف، دونك هادي هي البارتي نيجاتيف. ايوا دابا صافي غادي نديرو لانترسيكسيون ديال هاد لي دومين كاملين، سوا نلونوهم ولا راه هادشي ساهل. انت عندك y بوزيتيف، دونك غادي نخدم غير على الفوق، هاد اللي تحت هذا ما عندي ما ندير به. قال لك x moins y plus 1 supérieur ل 0، دونك كنشوفها هنايا لتحت، دونك هادشي الفوق ما عندي ما ندير به. وقال لك x plus 2y moins 4 inférieur ل 0، البارتي نيجاتيف، دونك هي هادي. هنايا شويه صعيب باش نلوكاليزي هاد البوان هذا، لان y تيوقف هنايا ما تيوصلش لجوج، مي بهاد لونكادرومون ديال x من درنا 4 موان 2y زدنا هاد الكونديسيون خاص يكون انفيريور ل y موان 1 باش هاد لونكادرومون يكون عنده معنى. لقينا بان y راه تيوصل ل 5 sur 3، دونك هادي 5 sur 3. المهم الديسان هنايا ما نفعناش الصراحه بزاف، دونك غادي نكملو انتيغريو. قلنا الانتيغرال الاولى كانت من 0 ل 5 sur 3، الانتيغرال الثانيه من y moins 1 ل 4 moins 2y x dx. وهنايا الصراحه راه باينه، هانتوما كتشوفوا بان هاد لي زيكس هذا راه تيتكونترولا بين هاد لي دو دروات بالانترسيكسيون ديالهم مع لاكس دي زابسيس، من x moins y plus 1 حتى ل x plus 2y moins 4، و y هنايا راه تيفاري من 0 حتى ل 5 sur 3 هنا. انتيغري هاد البارتي الاولى ديالي وموراها نحط ليكسبريسيون ديالها ونكمل الانتيغراسيون. هنا الانتيغرال من y moins 1 4 moins 2y x dx تجيني x carré sur 2 4 moins 2y y moins 1 اللي هي 4 moins 2y au carré
sur 2 moins y moins 1 au carré sur 2. هنايا لقيت الريزولطا غادي نحطو هنايا في بلاصه هاد الانتيغرال ونكمل الحساب ديالي. دابا غادي نديفلوبي عندي l'intégral من 0 ل 5 sur 3 4 à la puissance de 16 moins plus 4y. سمحوا لي الدراري لا غلطت في الحساب، راه ما موالفش كنحسب وما عنديش مع الحساب ما كنحملوش. y carré moins 2y plus 1 sur 2 جيني هنا 8 moins 4y plus 2y moins y sur 2 plus y moins 1 sur 2 dy. واخا نشوف نحاول دابا نروغروبي دوك لي تيرم اللي عندي. نكمل هنايا deux y au carré moins y carré sur 2 هي 3y carré sur 2. 3y carré sur 2 moins 3y بقات ليا 8 moins 1 sur 2. Il y a 15 sur 2. L'intégration a gagné y à la puissance 3 sur 2 moins 3y carré sur 2 plus 15 sur 2 y. وهنايا كاين الحساب بزاف الصراحة. غادي نعوض تجيني هنايا 5 sur 3 à la puissance 3 sur 2 moins 3 ودابا خصني الكالكولاتريس صراحة باش نحسب هاد الحساب هذا، صراحة ما عنديش. دابا بقى صافي نحسبو هادشي ماشي مشكل، سينو في ليكزام خليها هكا معايا.